ألالي ألالي أراسي وما داز عليك وباقي، أراسي وما داز عليك وباقي، ألالي ألالي أراسي وما داز عليك وباقي، أراسي وما داز عليك وباقي. ومشينا لطنجة، ومشينا لطنجة، وعالية بصواريها يا ليلى، عالية بصواريها يا ليلى، ألالي ألالي أراسي وما داز عليك وباقي، أراسي وما داز عليك وباقي. ومشينا الهرم، ومشينا لطنجة، تيرارارا يا ليلى يا ليلى، ألالي ألالي أراسي وما داز عليك وباقي، أراسي وما داز عليك وباقي، ألالي ألالي أراسي وما داز عليك وباقي. سلام، السلام عليكم. اسمي سوسن، سوسن مدغشقر، ومن لا يعرفها سقسي عليا لما ما بغيتي. مشي عمل دورة اختي، عمل نمرة 11 في رجلك ومشي سقسي، سقسي العساسات، سقسي الطيابات، سقسي اللي بغيتي. باش تقول لهم سوسن، قبل ما تقول سو يقول لك سوسن مدغشقر، يقول لك معروفة يا اختي، السمعة الطيبة، الخدمة المتقونة، بلا ما نقول لك جيبني للدار ما تخافش، غير رجلك ما يكونش في الدار وصافي. باش نقول لك اختي، انا خادمة بيوت، خادمة بيوت VIP، الخدمة عندي متقونة، ديك الشي عندي واو بلا ما نقول لك. قريت راسي، بنيت راسي براسي، بديت من اوسط حتى للزد. اي نجمة، نجمة في العلالي، انا نجمة في العلالي، انا الصابون والماء واللي خيا عندي في الدم. انا النهار كندخل الكوزينة وكنجبرها معمرة بالقشع، هذاك النهار عندي هو النهار ديال العيد. اختي كنخدم اختي غير مع الناس، ما كنخدمش مع اي واحد يا اختي. ربي عطاني موهبة، موهوبه يا ما شاء الله عليا، عندي هاد الموهبة، وهاد الموهبة مش اي واحد غيكسبها. غي انا اختي سوسن، سوسن مدغشقر، تفكر هاد الاسم حيت غيعمل لك التغيير في حياتك الا جبتيه هنا الدار ديالك، باش نبدل لك الدار، باش نعمل لك النظافة، باش نعمل لك داكشي، باش الموهبة تبارك الله عندي في التنظيف والتنسيق، كنسق داكشي كنعاودو كيرجع غزيول ما شاء الله عليا. سوسن مدغشقر، اش باش نقول لك، خادمه بيوت VIP. اش نقول لك في اللبسات ديالي، انا في الايام العادية، في الايام العادية كنلبس ال rose، oui كنلبس ديما ال rose. وعندي في العيد الحب كنمشي عند سميرة الخياطة، كتعمل واحد اللبسه بالغوج، كنعمل ديك اللبسه حميمره يا اختي. عندي فلطه، فلطه كنلصق فيها الوريطات، oui الوريطات بويوطين، الوريطات حميمرين اختي، كتجي مزيونه. والفوقي عندي بيض، اللون بيض، وكنعمل قليبات، قليبات حميمرين. فكنجي يا اختي ما شاء الله عليا، كيشوفني كيقول لي عيد حب مبارك، عيد حب مبارك، كاين كيعطيني paquet ديال cadeaux، كنقول له يعطيك الخير. المهم اللي جات اللي جات تنفع، اللي جات تنفع الحبيبة ديالي، اللي جات تنفع. اش باش نقول لك، ومؤخرا حضرت واحد الجنازة، عيطوا لي مشيت ليلة، الجنازة ديال الموت بن قيران، السيد معروف في بلاد اختي. قال لك داوني اختي، قال لك انت ماش سوسن مدغشقر باش تقوم له بالجنازه. اش باش نقول لك اختي، عيطنا له ال traiteur، عملنا كل شيء، عدلنا له، عيط على صاحبتي بعدا، التليفون عمل son son صونيت على صاحبتي، الو الو سميرة كيف انتينا العائلة، ça va لاباس بخير، فين ما تجي عندنا تحضر عندنا واحد الجنازة، ما تجي عندنا ولا لا؟ اجي متى غتجي؟ وصافي يلا يا هادي كنت عيطت لها وجات يا اختي. اش باش نقول لك على سميرة ديالنا، الطيابه الطباخه ديالنا يا اختي، اش باش نقول لك، وهي طيابات وهي بتاصل وهي كساكس، ديك اش باش نقول لك، غزال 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 جديد. وفي ال dessert كنعمل لهم tarte glacée، جبت الدي جين ال dessert، قلت له شنو نتينا؟ انت في الوقت العشاء مش نعملوا دي جي، مش نعملوا فيه الامدح بالحق، موشحات بصوت خافت. اويلي الناس ما تتلوم يماهم، حنا نعملوا الغناء بالصوت هذا، الموسيقى عاليه من ديك هذاك، ويا دوك كنعملوا لهم ريحه البخور وديك الشيء عندي متول، وجبت ديك الشيء من النظام والتنسيق. بلا ما نقول لك يا اختي تبارك الله عليا. وش نقول لك بالنسبة للمادح، ديك المادح السماع وديك الشيء صافي صافي ديك الشيء مشى عليه الوقت. جبنا لهم اختي ديك الشيء دبا مجدوب وبا جدوب وما عرف شنو حاجة حمداويه وديك التخربيق. جبنا لهم اختي سامي يوسف، oui جبنا سامي يوسف وديك سامي الزين ولا شنو اسمهم، هي ديك اختي جبناهم. انا تكلفت، انا هضرت مع ال manager ديالهم وجابوا لنا يا اختي الجنازة دازت غزاله ديال سي بن قيران. باش نقول لك كليت يدي فيها وتهلاو فيا، الدار دار الخير الله عطاهم الخير. باش نقول لك باش ندوز لكم دابا البرودويات. انا برودويات بالنسبة لي كان ماشي ديك الخياطة بقال وديك التاد وديك اومو، كذبوا عليكم، قالوا كذبوا عليكم بالتيد يا اختي. ديك التيد عملوه الشيء كيهلك اليدين. انا اختي قبل ما نعمل ديك برودويات المغرب كنت كنعمل les gants، ملي بقيت كنوصي على برودويات ديالي من ارجنتينا كنعمل لي خيا بالنكهه فانيليا، بالنكهه فريسة. ديك الشيء نقول لك اختي اليدين كنعاود تتبين بعدا مع ديك لي خيا ديال شنو اسمها ارجنتينا. كنت كنوصي عليها من ارجنتينا وكانوا كيتهلاو فيا بالثمن مناسب. وبالنسبة للثمن ديالي انا ب carte guichet، oui انا عندي carte guichet ديالي كنخدم بيها، وهذا carte visite كنعطي الناس carte visite كيعيطوا لي في التليفون ولا par email. وان شاء الله مش نعمل page sur فيسبوك باش الناس يتواصلوا معايا. سوسن مدغشقر خادمه VIP. باش نقول لك بزاف الناس ما يستغربوا ما يستعجبوا. انا عملت الدار ديالي، انا بالطوموبيل ديالي، انا عندي الطبيب خاص ديالي، انا عندي المحامي ديالي يا اختي. فوقاش ما كنبغي كنعيط له يا اختي، عندي شي مشكل، عندي شي حاجة، انا بالقانون خدامه، فهمتيني؟ وانا عاجبني راسي الحمد لله، كونت راسي براسي. ما تستغربوش ما تستعجبوش يا اختي، انا نجمه في العلالي في مجال التنظيف، ومن لا يعرفها سوسن مدغشقر. الا الليلالي الا الليلالي. باش تقول كيفاش هادي عندها تاد الفلوس والدار ديالها والطوموبيل. انا ملي كتعيط لي المراة كنمشي عندها بالطوموبيل ديالي، كنقول لها اختي فين انت؟ انا كنتسناك في الطوموبيل. كتقول لي كيفاش انت عندك الطوموبيل كتهودي عندي، كتبقى تطلعني وتهبطني. كتقول لي انت هي سوسن، كنقول لها انا هي سوسن مدغشقر. كتبقى تشوف فيا، انا كنبقى نشوف فيها. كتقول لها عندك الطوموبيل، كنقول لها كنكون لابسه اختي مانغو زارا بلا ما نقول لك. ملي كندخل عاد كنلبسها ديالي في الغوز. الا الليلالي الا. وبالنسبة انا الثمن ديالي اختي، انا الثمن ديالي très très عالي، زعما كتخلص بالغلا بحق. نتوما ولاد الشعب مش خدمكم باطل، اي بنيو هذا تعيطوا لي باش نجي نعمل لكم النظافة، نعمل لكم التنظيف اختي، نخمل معاك في العواشر رمضان. عيط لي اويلي.